السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في قناتكم، قناة عالم أم صفوان وسليمان. مرحبا بكم معايا اليوم. بغيت نشارك معكم هاد ال vlog اولا هاد la vidéo اللي صورته يعني على برا. هادي في واحد الخريجه كان déjà دارها لنا خاي في الاواخر نتاع شهر 12. صراحة كنت صورت الفيديو، بحق والله ما ساليت فين نعمل له المونتاج وفين ننزلو، ودابا كنت كنفتش في التليفون ديالي وانا نجبرو، قلت غادي ننزلو ونشاركو مع الاصدقاء ديالي والمتتبعين الاوفياء ديالي. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. وهنا كيف ما كتشاهدوا يعني بديت معكم la vidéo من الطريق، وحنايا شابرين الطريق، يعني ماشيين واحد ال restaurant. بالنسبة لينا حنايا خاي كل عام كيعمل لنا هاد العراضه، راه déjà شاركتها معكم في واحد la vidéo في العراضه في الدار. وهاد المرة يعني حنا اختارينا وتفششنا عليه، قلنا له خاصنا نعملوها على برا هاد المره، صافي ما بغيناش الدار. ايوا صافي هنايا شبرين الطريق ماشيين ان شاء الله يا ربي من الجهة ديال الحاجب، كنظن حاجب، حنا دابا في مكناس وماشيين الحاجب، واحد ال restaurant اللي غنقول لكم عليها يعني شي حاجة اللي top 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 بصراحة الله، مزيونه بزاف. اسم الرقراقه، يعني راه الناس ديال مكناس والنواحي يكونوا déjà كيعرفوها، يعني عاد فتحت ماشي مده بزاف. هنا كيف ما كتشاهدوا خاي سابقنا وحنايا راكبين مع الاخت ديالي، مع صلع على النبي بينا بزاف، فمشينا بجوج نتاع الطوموبيلات. صافي هنايا وصلنا، يعني كيفتشوا فين عيباركيو مع بعضياتهم. هذه الطوموبيل نتاع اختي، صافي هو كيباركيها العائلة اختي هنايا، وهنايا الوالدة وخوتي وداكشي نزلوا، وخاي باركا هنايا الطوموبيله ديالو. صافي وغادي ندخلوا ان شاء الله. Déjà هنايا كان خاي يعني هضر معاهم، مع gérant ديالها، صديق ديال الاخ ديالي، ها هي الرقراقه. ف déjà كان يعني مريزيرفي لنا واحد البلاصة، وصراحة ما عجبتناش. هانتوما غتشاهدوها معنا، شوفوا الدخلة كيفاش عامله، يعني مزيونه مضخمه في الدخلة ديالها، فيها الالعاب، فيها ال parc des jeux ديال الاطفال، فيها يعني واحد البلاصة اللي يعني كترتاح ليلا فاش كتمشي. ولا هذه الدخلة ديالها هنايا عندهم، يعني في كيمشيو الناس كيستقبلوا يعملوا la commande ديالهم. هذا هو المكان اللي كان déjà يعني réservé لينا، وحنا ما ارتحيناش فيه، يعني جانا مقنط جاي مخشي تمايا. صافي وعملنا الطابله ديالنا. هنايا جابوا لنا المنيو باش يعني كل واحد غادي يعمل le choix ديالو باش ياخذ اللي داكشي اللي في الشهوة ديالو. فانا صراحة كنت مشهيه في المشاوي، وحتى مرات خاي قالت لي حتى انا بغيت المشاوي. هنايا خرجنا اللي عندهم على برا في la vitrine، يعني كنختاروا شنو خصنا. كيف ما كتشاهدوا ما شاء الله عندهم داكشي كيحمق، عندهم كفته madeleine، عندهم الكفتة على شكل ميلفوي، عندهم les steaks، عندهم la dinde، عندهم يعني كلشي شنو ما حبيتي. انتم كتشاهدوا معايا وديك الشيء نقي ومتول ما شاء الله عليهم، والمذاق ما نحتاجش نقول لكم صراحة، يعني داكشي لا يعلى عليه. صافي هنايا اختارينا، حنايا راجعين باش ندخلوا للمطعم ديالنا. هنايا جينا جبرنا يعني خاي كان déjà يعني commanda على هاد la salade. اش غنقول لكم، هاد ال salade شي حاجة اللي يعني كتحمق كتحمق. كنتمنى الا مشيتوا لهاد الكافي هادي تجربوا هاد la salade هادي، يعني professionnelle ديالهم هما، جميع ما لذ وطاب اللي كيصلح في داكشي ديال les salades كاين فيها، لا من les desserts، لا من les légumes، لا من بزاف الحبوب، كلشي فيها كلشي. يعني واحد salade ما نحتاجش نشكرها لكم، يعني خاصكم تجربوها، فصراحة رائعه. هنايا جابوا لنا الخبز نتاع تفرنونت او لا تفراوت. Déjà اختي هنايا كانت طلبت واحد المقيله ديال كروفيت، وهنايا الوالدين ديالي les parents خداو واحد طويجين ديال، خداو جوج ديال تاع الطويجنات بالدجاج البلدي. هنايا ولد اختي اختار، خصو قال لك طنجيه، خدا هنايا الطنجيه ديالو، ها هو كيكبها له serveur ديال الركراكه. وهنايا المقيله نتاع اختي قربت تساليها و déjà عجباتها، غادي تعاود تكوموندي على مقلة واحدة اخرى غادي تجيها. هنايا les parents ديالي مع اختي الاخرى خداو الطواجن نتاع الدجاج البلدي بالزيتون والبصل مع خاي، هذا الطاجين الثاني. وهنايا خدينا واحد البيتزا pour les enfants حيت كانوا معنا، يعني هما راك عارفين les enfants كيعجبهم les frites مع التاكوس مع داكشي. وهذا الطبق المفضل ديالي عاد وصل، يعني حتى كملوا تقريبا هما الماكلة ديالهم، عاد وجد لينا انا ومرات خاي الطبق ديالنا كيف ما كتشاهدوا. ها هو، يعني عملنا خيلوطه من كل شيء، خدينا منه شويش. هنايا اختي عاودت demandات على المقله الثانية حيت حمقاتها صراحه، le goût ديالها خطير ديال ديك les crevettes بواحد الطريقة professionnelle كيطيبوها عندهم. وهنايا اخيرا بعد الماكله، كتعرفوا ان المغاربة كاملين اعز حاجة عندهم بعد الماكلة هو الشاي او لا اتاي المغربي. صافي، هنايا جابوا لنا براد يعني family، ماشي داك البراد نتاع يعني individuel او لا deux personnes، يعني براد كبير نتاع اتاي. ايوا صافي، وكيشربوا هنايا. انا كنت ديك الساعات يعني حامله وكان interdit ليا نشرب اتاي او بحال هيدا شي حاجات، حيت كان عندي déjà فقر الدم. فانا خديت après الغدا خديت واحد ال glace، صراحة كانت شهوتي فيه واخا كان الجو بارد، mais داكشي عندهم كيشهي صراحه. ها هما هنايا عاود جاب لي اختار شنو داكشي خاصني، جاب لي المنيو. صافي، بقيت كنختار هنايا. من بعد ما بغيت لا عصير حتى شي حاجه، كانت الشهوة ديالي في la glace. مشيت اختاريت les bols اللي غيعملوا ليا ديال les glaces. هنايا نتوما كما كتشاهدوا داكشي عندهم نقي متيول. هنايا مرات خاي كانت صراحة الشهوة ديالها في الموفن، خداتو. كما كتشاهدوا عندهم ديك الموفن، مش غنقول لكم زعما صراحة الله، يعني قهوة في المستوى او لا restaurant او لا complexe واحد يعني في المستوى راقي جدا، يصلح يعني تمشي للعائله، يمشيو les couples هكا الاصدقاء. هذا هنايا كما كتشاهدوا ال glace ديالي اللي déjà يعني اختاريت le goût اللي عجبني ديال la glace. فصلا عندي يعني كلشي عندهم يعني كبير ووافي، فما قدرتش نكملو صراحة هاد الكاس، وعامر ب les fruits من التحت، les fruits secs et les fruits العاديين. صافي، من بعد ما سالينا هنايا شبرنا الطريق، قلنا خاي الله نطلعوا للحاجب لواحد الجرده فيه. فصراحة مشينا وجبرنا البرد بزاف، ما قدرناش ننزلوا من الطوموبيل، وعاودنا شبرنا الطريق ورجعنا في حالنا للدار ديالنا. وهيدا كانت الخريجه ديالي، ودوزنا نهار غزال مع la famille. وكنتمنى يكون عجبكم ال vlog ديالي ويكون خفيف على قلوبكم، وخليت لكم الراحه، ونتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد او vlog جديد، وخليت لكم راحه. مع السلامه.